الاتحاد الديمقراطي صحيح هو حزب سياسي قائم، ولكن ليس لديه جناح سياسي، ليس لديه جناح سياسي، ليس لديه جناح سياسي، ليس لديه جناح سياسي. ايوه اهوت شمال كده ولا اعمل اي حاجه كده ولا ده انجليزي دي يا مرسي. الاتحاد الديمقراطي صحيح هو حزب سياسي قائم، ولكن ليس لديه جناح سياسي. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوه الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. ليس لديه جناح سياسي، ليس لديه جناح سياسي.